احنا معانا النهارده فراخ بانيه، جبنا نص كيلو صدور بانيه، ودي التتبيله عباره عن بيضتين وبشر بصله وجوز الطيب وملح وفلفل اسود. هنحطه حته فلفل بقالي كده عشان خاطر ده بيعمل لها طعم، وهنحطه كمان هنزود عليهم كيس كاتشب. كيس كاتشب ده يعني بيبقى طعمه في قلب الفراخ من جوه مش من بره، ما تلحقش تاخد كده مع التتبيله. هنقلبوهم مع بعض. تمام، خد تلبيت كويس جدا. هنقلبه على الفراخ ونسيبوها في التلاجة، يعني اقل حاجه نص ساعه، يعني اقل حاجه كده تبلنا حاجتنا. تمام ماشي، سيبناها على الفراخ كده. تمام ماشي، نقلبوها ونسيبوها في التلاجة مش اقل من نص ساعه، تاخد تتبيلتها صح، تتبل. ماشي، بعد ما تتبل في التلاجة كويس جدا هنطلعوها ونعملوها بالفيجيتار ومع بعضينا واحده واحده. ماشي، يلا بينا يا جماعه الخير. عندنا النهارده ادي البانيه، نص كيلو بانيه ولسه بنعمل منه يعني اكل عيله. ده نص كيلو بانيه. البانيه طبعا الراجل بيقطعه لك، بلاش تقطعه في البيت. وهنا التتبيله دي بقسماط الفيجيتار، يعني الافضل يكون سبايسي. لو سبايسي يبقى 10 على 10. ده عليه تحط عليه تزودي بقى ايه، لو انت عايز تزود السبايسي بتاعه كده شويه شطه شويه ملح شويه بتاع كده، لكن هو كده 10 على 10 ياكلوا عيله. ولما يتقلوا هوريكم هيطلعوا قد ايه. معانا بعضينا نتوكل على الله، نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بينا.